عايز ايه يا باشا؟ عايز شريط يا باشا على شكل مثلث لونه ازرق كده. ازاي برشام على شكل مثلث؟ انا والله ما انا عارف. انت عايز ايه يا باشا؟ انت جيب لي اسمه وتعالى. انا كنت اخده من الدكتور، لونه العلبة لونها حمراء كده وفيها مثلث ازرق، ده اللي انا فاكره. برضه روح اسأل البيت عشان انا ما برجعش. ماشي يا باشا، راح اسأل واجي. رب ما تيجي توقعتلي دماغي. اهو يا باشا الشروط اهو. قول كده، ده شوط بنادول يا ابني، ده شوط بنادول. ماشي، هو الشروط ده اللي انا عايزه. خد يا عم، اهو خد يا عم، انتوا قاعدين لدماغنا على الصبح. هات يا باشا، هات هات هات. انا اللي غلطان اللي اشتغلت الشغلة ده، انا اللي غلطان والله والله. اقول للراجل لما يجي عايز امشي، ما صقع دماغي.